البنات السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ احوالكم مزيان؟ في اطار حلويات العيد غنوجدوا معكم اليوم واحد الحلوة خفيفة ظريفة ان شاء الله. غنحتاجوا لهاد الحلوة بيضة، كاس ديال الزيت، كاس ديال السنيده، قشور ليمونه محكوكه، واحد نصف ملعقة ديال الشوكولا ديال الدهن، نص رابعه ديال الزبدة، فانيا وخماره، وفي حدود تقريبا 450 غرام ديال الطحين حتى 500 غرام. غنبداو ان شاء الله بدمج المقادير مع بعضياتها. غادي نحطوا الزبدة والسكر، نضيفوا عليهم البيضة. هذه راه حلوة ساهله وكتجي زويونه والمذاق ديالها يا سلام. ملي دمجنا الزبدة والسنيده كنزيدوا عليها الزيت، كنخدموها مع الزيت بحال هكذا تطلق لينا الزبدة. يمكن لك ديري مارغرين، يمكن لك ديري الزبدة العادية. هذه عندي الزبدة ديال الحيوانية، كل واحد يدير اللي يعجبو. كما كتشوفوا البنات غنضيفوا هذه الفانيا ديالنا حتى هي، نضيفوا هاد الفانيا هذه، ومن بعد كندخلوا البيضة حتى هي وندمجوا العناصر كاملة، نخدموا بحال هكذا. هاد الليمون مع هاد الطريه، هاد شويش د الشكلاط كيعطي واحد المذاق. كما كتعرفوا الليمون كيتواتى بزاف مع الشكلاط، كيعطي واحد المذاق زوين، vraiment زوين الحلوة، وغيبننها لينا. من بعد حبيباتي ملي العناصر ديالنا كلها غادي نزيدو هاد الطحين 5 د الكيسان، حنا غنبقاو نزيدو بشوية بشوية في حدود 5 الكيسان. دابا حنا جبنا تقريبا شي 4 كيسان ديال العنبه. نعم نزيدو حتى هي الخماره. نضيفو الخماره ديالنا، نعاودو نكملو ديك 5 الكيسان. نشوف المرة غتجي تقريبا نص كيلو نيشان. كندمجو العناصر بحال هكذا. هاد الحلوة راه كتجي بنينه وهشيشه البنات، جربوها. وهانتوما كما كتشوفوا المقادير بسيطة، ماشي كثيرة. المهم طول بغيتي تفرحي وليداتك بشي حاجة. 500 غرام نيشان ديال الدقيق اللي كملنا. حتى اللوين ديالها شفتو كي كيجي، ها كتجي زوينة اللوين ديالها و le goût vraiment الشكلاط مع الليمون راه شي حاجة top. كتبان لي العجينة باقا شوية رطبه، نقدر نزيد لها واحد شوية مازال لان باقا مرخوفه بزاف. كما كتشوفوا البنات جاتني باقا خفيفة وزدت ليها. المهم راها تقريبا 5 الكيسان ديال العنبه ونص ديال الدقيق، هذا هو القياس ديالها، حيت كل واحد على حسب الدقيق ديالو. كاين اللي الدقيق ديالو كيشرب، هذا الدقيق انا ما كيشربش بان ليا بزاف، داكشي باش زدت له عاوتاني نص شوية باش ما تجيش بزاف كاع. زدنا ليها نص كاس، 5 الكيسان او نص تقريبا. كما كتشوفوا البنات ها نتوما من بعد ما عجنتها خلطها بالاصابع ديالي، ها نتوما كما كتشوفوا غادي نشكلوها كويرات ان شاء الله. ونوريكم كيفاش غنديروا ليها، لاننا باقي غنزينوها بواحد الطريقة زوينة. دابا غنجيبوا اللاطه ديالنا ونشكلوا الكويرات ديالنا. غنديرها على هذا القياس هذا، ديرها شوية ما هي كبيرة ما هي صغيرة بحال هذا الشكل، ونحطوها بحال هكا. غنطيبوها على درجه 180. كما كتعرفوا الحلوة كلها كطيب على 180 درجه، وتقريبا 25 ما بين على حسب 25 دقيقة حتى ما بين 15 و 25 على حسب الفرانات، كل فران كي كيجي. غنستمروا صديقاتي حبيباتي بحال هذا الشكل، نستفوا الحلوة ديالنا في اللاطه ونرجعوا لكم. شوفوا البنات، ها نتوما الحلوة ديالنا كورناها وغندخلوها للفران. من بعد ما طيب غادي نوريكم طريقه التزيين ديالها ان شاء الله. كما كتشوفوا البنات، ها نتوما كنشدوها، شدينا الشكلاط ذوبناه وكنخدموها في الشكلاط هكا. ذوبنا الشكلاط كما كتعرفوا، الشكلاط لا كان مزيان لا داعي للاضافات، ما كانش مزيان كيبقى معجن كديروا له الزيت ولا الزبدة. هاد الشكيليط هذا راه درت الشكلاط ابيض وخلطته مع الشكلاط الاسود كحل باش عطاني هاد اللوين هذا. كنشدوها كنبقاو هكا نكملوا بهاد الطريقة الحليوات ديالنا كاملين حتى تنكملوهم. صدقوني يا البنات هاد الحلوة راه كتجي رائعة مع الليمون والشكلاط اللي درنا في الاول والشكلاط اللي مع برا، راه كتجي واحد المذاق لذيذ وزوين. واللي جاتو الحلوة في هاد الشكل كبيرة يصغرها. كنستمروا بهذا الشكل تنكملوا الحبيبات ديالنا ونديروا لها واحد الخويطه من الفوق نزينوها بالابيض باش تجي عندها واحد الشكل راقي وزوين. غادي تعجبكم ملي غتجربوها. وهانتوما كما كتشوفوها بسيطة، مقادير بسيطة يمكن لك ديريها غير في وقت وجيز، كتحتاج واحد الوقت كبير كاع. يلا باش هانتوما كما كتشوفوها البنات كنشدوها كنزوقوها بهاد الخطيطات البيضين بحال هكا، كتعطي واحد المنظر مئنتك. وكنتمنى كلكم انكم تجربوها بهاد الطريقة، راه كتجي vraiment زوينة رائعة، والمنظر ديالها كيجي راقي. ها نتوما البنات من بعد ما زينتها في هاد الخطيطات هادو غنخليها حتى تنشف ونقدموها معكم في طبق التقديم ان شاء الله. ها نتوما البنات كما كتشوفوها الحلوة ديالنا وجدات. كنتمنىكم حتى نتوما تجربوها، جات زوينة فنيونه هشيشه كتذوب في الفم بمقادير بسيطة. كنتمنىكم تجربوها وتستمتعوا بها نهار العيد، وكنتمنى لكم عواشر مباركة سعيدة وعيدكم مبارك سعيد، والى اللقاء.